هلا شباب، شلونكم؟ اليوم سوينا لكم مقطع عن الطيور، وجبنا لكم اليوم زواجل 6 أزواج، ونوريكم الزرق شلون فقس البيض مالتهن. يلا شوف هذين الزواجل. هذين الزرق نوريكم البيض مالتهن. هذين الفرخات لازم تحطون اسفنيك بالحلة هيك تكون تحطونه بهاي الطريقة حتى ما يوصلهن لا بايق ولا اي شي. مجربة هاي الطريقة. هاي الماي، هذا البصراوي، وهاي طيرتي. شباب نريد وياكم تشتركون بالقناة حتى ننزل مقطع عن العلاج، شلون تستخدم العلاج مال بق. اشترك بالقناة وفعل الجرس، ها هي حتى نسوي لكم طريقة عن البق، بعد لا توصلك لا بقاية ولا حباية، تصير بطيخ. هذا برج بس للزواجل سوينا. هاي الزواجل كلهن زوجات يردون بيضن كلهن. اشتركوا بالقناة حتى ننزلكم جميع العلاجات. كتبولي بالتعليق وانا انزلكم، شي تريدون اي شي انا انزلكم. لازم تعوفون اسفنيك بالبرج. اسفنيك هذا مال تجيبونه من السوق ب1000 دينار. الابيض جيبوا الابيض، لا تجيبون الالوان. الابيض وترسوا بيه البرج ترس. حتى بالاحلال عوف، حتى بالاحلال عوف، بس كون تعوفون بقونية مال البصل لو شي شفاف تعوفون بيه. هسه احنا هذا البرج هم عرفنا بيه هواي مال زواجل، حتى ريتني بزرين تبزيرة وحدة رد من يمهن. هاي الزواجل والسطح وصل خميرة للتنظيف. يلا شباب باي، صعدوا القناة واشتركوا بيها ودعموها القناة حتى ننزل مقاطع بعد أحلى وعلاجات للطيور. شي تريدون بس اكتبوا بالتعاليق وانا بالخدمة. يلا شباب باي.